هي دي كلها هدايا من العملاء بتوع زين. روح العب الكوره دي. Don't touch. الكره الاولانيه دي ممضيه من مصالح، بحبه قوي. كلنا حبيبتي بنحبه. واللي جنبها من حازم امام. حاسه انك تعرفي حاجات كتير قوي عن زين، كانك مراته. انا فعلا اعرف كل حاجه عنه، يمكن اعرفه اكتر ما هو يعرف نفسه. ببقى عارفه هو عايز يقول ايه من قبل حتى ما ابص في عينه. حاجه كده ما تتشرحش. طيب بقالكوا عارفين بعض قد ايه؟ نعرف. هو انت جاي تستجوبيني ولا جاي تحكي لي؟ لا خالص، انا بس حاسه ان ممكن يكون حصل حاجه كده او كده او كده. لا كده ولا كده، كل اللي بينا شغل وبس. شغل وبس. ليلى كاميليا قولي لي. ليه؟ طيب ليه ما حصلش اي حاجه لحد دلوقتي؟ عشان مش كل حاجه بنعوزها لازم نعملها. اروح الحمام.